السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر. كيف حالكم يا جماعة؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم يا جماعة الفيديو الثاني من نختم مراحل لعبة دريفت كار درايفنج. فخلصنا أعتقد أن أول 4 مراحل من هذيك اللعبة في الفيديو التعريفي للعبة. بعدين لعبنا الفيديو الثاني، لعبنا مراحل بس بدون يعني خلص تعرفنا على اللعبة. فبلشنا في المراحل، كملنا من مرحلة 4 لمرحلة 7، وهسه بدنا نكمل. فبدنا نحاول نختمهن في هذا الفيديو. فبس يا جماعة صحيح في ناس بيقولوا لي ان ليش بتبلش المقدمة من لعبة كار باركينج مع انك يعني الفيديو عن لعبة دريفت كار درايفنج. بس ما بيهم يا جماعة، المهم مغزى الفيديو يا جماعة. خلينا نروح لاني انا متحمس للمراحل الجاية وكثير حلوات يا جماعة. طفحيت يعني لعبة طفحيت ممتعة يا جماعة. فبس يا جماعة ان شاء الله تتحمسوا معي، وبس خلينا نروح.
ولهون بنكون انهينا الفيديو يا جماعة. صحيح يعني المراحل سهلات، بس في مراحل برضه صعوبات. فاخرى طول الفيديو يا جماعة، فحبيت اوقف بعدين نكمل في الفيديوهات الجاية وما بروح علينا اشي. ويا جماعة حبيت اقول لكم شغلة قبل ما انهي الفيديو، انه اللي عنده لعبة جديدة او لعبة حلوة يكتب لنا اسمها في التعليقات حتى نجربها ونشوف اذا اللعبة حلوة نلعبها، نحط لها سلسلة في القناة. بس يا جماعة لهون بنكون انهينا الفيديو. صحيح شكرا على الدعم الحالي، المشاهدات حلوة يا جماعة على الفيديوهات. وكمان اللي بتفاعل على التطبيقات الثانية شكرا له. واللي بده يعرف التطبيقات الثانية طبعا موجودة في وصف القناة، وتحت كمان في وصف هذا الفيديو. فبس ان شاء الله بشوفكم في فيديو قادم. لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لحتى يصلك كل شيء جديد، وبشوفك في فيديو جاي.